طيب احنا اليوم راح نحكي عن الاوبريشنال امبليفير، مكبر العمليات باللغه العربيه اسمه مكبر العمليات. مكبر العمليات من الاي سيز او الدوائر مهمه جدا، اللي عليها الاعتماد كبير في دوائر التحكم ودوائر الالكترونيات بشكل عام. راح نتعرف على الاوبريشن امبليفير ونحكي عن المداخل والمخارج وكيف انا ممكن استثمر هذا الاوبريشن امبليفير في عمليات التحكم وفي عمليات التعامل مع الالكترونيات. ولذلك راح نحكي عن الاوبريشن امبليفير، راح نفهم شيء اسمه ديفرنشال امبليفير، راح نحكي عن ديفرنشال مود واوبن لوب جين وما شابه. على بركة الله. أولا الرمز الإلكتروني لهذا العنصر زي ما حضراتكم بتشوفوا، وهذا الأوريجينال أمبليفاير إما إنه يكون رمزه مع الباور سبلاي أو بدون الباور سبلاي. بيشتغل على في سي سي وماينس في سي سي. في عندي خلينا نحكي انبوت بسموه الانفرتنج انبوت، المدخل العاكس والمدخل غير العاكس، وهذا عبارة عن المخرج. هذا الرمز الكهربائي لهذا العنصر، ولكن شكله على أرض الواقع وفي الحقيقة هو عبارة عن اي سي، والاي سي اختصار لانتجريتد سيركت، الدائرة المتكاملة اللي فيها باكج واللي بيطلع منها أطراف عددهم 8. ممكن نشوف له شكل بمثل هذا الشكل أو شكل سيرفيس ماونتد باكج. هذا الساوند السيرفيس ماونتد بيكون موجود على نفس البورد، يعني بمعنى ثاني ملحوم مباشر على البورد. هاي بسموها ديول ان لاين باكج، وهذا كذلك سيرفيس ماونتد، ولكن لاحظوا اطرافه جايه بشكل زاويه. هذه الاشكال المتوقعه لهذا الاوبريشنال امبليفاير. حتى نتعرف على الاوبريشنال امبليفاير ضروري انه نفكر بالاوبريشن امبليفاير كالتالي. في عندي الانفرتنج انبوت مدخل العاكس، والنون انفرتنج انبوت والمدخل غير العاكس. هذا المدخل العاكس والغير عاكس هم عبارة عن طرفين. راح تكون الفي ان المدخل هو عبارة عن الفرق ما بين المدخل العاكس وغير العاكس. إذا المدخل VN هو عبارة عن الفرق ما بين المدخل غير العاكس والمدخل العاكس. هذا هو الغير عاكس وهذا هو عبارة عن العاكس. وبالتالي الإشارة اللي راح تدخل عندي من ال VN، الإشارة اللي راح تدخل عندي هون من ال VN راح تواجه مقاومة عالية جدا ما لا نهاية ZN equal infinity، بحيث ما راح يكون في عندي تيار I input equal 0. كمان التيار الموجود هون I input يساوي 0، وبالتالي ما راح يكون عندي تيارات وما راح أسحب من المصدر. ومقاومة الدخل إذا Z input equal infinity. هذا ال V input راح يتم تكبيره بمعامل تكبير AV. هذا AV معامل تكبير. هذا ال AV عالي جدا، حتى في الاوبريشنال امبليفاير بنعطيه انفينيتي، يعني ما لا نهايه. اي اشاره صغيره هون بنضربها بما لا نهايه، سيكون عندي الفي اوتبوت قيمه عاليه جدا اللي هو ما لا نهايه مضروبه بقيمه الدخل اللي موجود، وبالتالي سيتم تكبير المدخل ما لا نهايه عدد مرات. ثالثا عن الزد اوتبوت، هنا هذا المخرج من هذا المكبر سيخرج الى الفي اوتبوت، ولكن لاحظوا لن يجابه اي مقاومه خرج، يعني لن ينتقص من هذا الفولتج اي شيء، فار او زد اوتبوت ايكوال 0. هذا كل الاشياء اللي احنا ذكرناها، من انه الاي انبوت ايكوال 0، ومن انه الزد انبوت تساوي ما لا نهايه، AV تساوي ما لا نهاية، والزد اوتبوت تساوي 0. وهذه المعايير اللي احنا ذكرناها هذا في الايديال سيناريو، هذا في الايديال
سيناريو، يعني في الشيء المثالي، في الشيء المثالي. هذا هو أوب أمب، لكنه اوبريشنال امبليفاير، هذا اختصار أوب أمب. ولذلك إذا شفنا أوب أمب هون المقصود فيها مكبر العمليات اللي اختصارها Operational Amplifier. وبناء على ذلك هذا الاوبريشنال امبليفاير راح يكبر لي المدخل ويعطيني الفي اوتبوت عباره عن المدخل مكبرا بقيمه عاليه جدا، مكبرا بقيمه عاليه جدا. هذه هو عباره عن الفي اوتبوت. نشوف البراكتيكال اوبريشنال امبليفاير. البراكتيكال اوبريشنال امبليفاير خلافا للايديال راح نشوف انه لا، هنالك مقاومه زد انبوت، مقاومه حقيقيه. نعم انه مقاومه زي انبوت او زد انبوت مش ما لا نهايه، بس هي عاليه، وبالتالي راح نشوف انه اي انبوت لا يساوي زيرو، لكنها مقاومه او تيار very tiny، يعني صغير جدا صغير جدا. I لا يساوي زيرو، مقاومة أو تيار قليل جدا. Z input لا تساوي Z input لا تساوي ما لا نهاية، لكنها مقاومة very large، يعني بالميجا. Z output Z لا تساوي صفر، لكنها very small. والAV AV لا يساوي ما لا نهاية، لكنه very high. لما نحكي very high يعني ممكن تكون 20,000 مرة، ممكن يكون 10,000 مرة عملية التكبير للمدخل. فهذا الفرق ما بين الايديال اوبريشن امبليفاير، تمثيل الاوبريشن امبليفاير المثالي، والبراكتيكال اوبريشن امبليفاير، تمثيل الاوبريشن امبليفاير الحقيقي او العملي. هذا المفهوم. اوكي، الان لو رحنا على الاوبريشن امبليفاير وفهمنا عمليات التشغيل لهذا الاوبريشن امبليفاير، خلينا نطلع على هاي الاوبريشن امبليفاير. راح نشوف انه في عندي طرق معينه اتعامل مع الاوبريشن امبليفاير. اولا لو كان النون انفرتنج، هذا البلس معناه نون انفرتنج انبوت، هذا موصلينه مع الجراوند، ودخلنا الفي انبوت على الانفرتنج انبوت، بالتالي عندي طرفين، وهذا الفي اوتبوت. سواء هذا الشيء ودخلت الانبوت على واحد من الاطراف، سواء كان الانفرتنج، هذا هو عباره عن الانفرتنج انبوت، او دخلت الفي انبوت على النون انفرتنج انبوت، سيتم الخروج لهذه الإشارة على الفي اوتبوت. هذا النوع بنسميه single ended differential mode. single ended differential mode. ايش يعني single ended؟ يعني فقط ندخل المدخل على واحد من الأطراف، يا إما الانفرتنج انبوت أو النون انفرتنج انبوت. الموديل الآخر هو عبارة عن double ended differential mode. double ended differential mode. والدبل اندد ديفرنشال مود لا، ندخل اشارتين، اشاره للفي انبوت 1 على الانفرتنج، وكمان اشاره ثانيه في انبوت 2 على الاشاره الانفرتنج. هذا عباره عن دبل اندد ديفرنشال مود. او اني انا ادخل الفي انبوت عليهم الاثنين، ادخل الفي انبوت عليهم الاثنين بهي الطريقه، فهذا عباره عن دبل اندد ديفرنشال مود امبليفاير. قد يكون اذا هذا الى الان في عندي تو مودز، اما ادخل الانبوت على واحد من الاطراف، او ادخل تو انبوتس كل واحد على طرف، او انبوت واحد بس يكون ما بينهما. هاي عباره عن دبل اندد ديفرنشال مود. فهذا راح يكون الفرق او المكبر الفرقي. طيب خلينا نشوف الكومن مود اوبريشن. الكومن مود اوبريشن، كومن مود انه نفس الاشاره
راح تدخل على الطرف الأول هي نفسها اللي راح تدخل على الطرف الثاني. هذا الشيء بسموه الكومون مود اوبريشن، يعني نفس الإشارة في انبوت نفس الفي انبوت هون، وقتها الفرق بينهم هو الذي سيكبر، فالاي في ضرب الفي ان. طب الفي ان شو يساوي؟ الفي ان فرق ما بين الإشارتين، فالفي انبوت يساوي زيرو، الفي انبوت ايكوال زيرو. ليش؟ لأنه هو عبارة عن الفرق فيما بينهما. إذا خلينا بقى خلي ببالنا إنه في انبوت ايكوال الفرق ما بين في انبوت ماينس في انبوت اللي راح يساوي زيرو، فبالتالي هنا الانبوت راح يكون زيرو. راح أضرب بالاي في راح يطلع عندي زيرو فولت. فإذا القاعدة إذا أدخلنا نفس الإشارة على الانفرتنج هي نفس الإشارة على النون انفرتنج، المخرج سيكون زيرو، المخرج سيكون زيرو. وهذا وين بينفعنا؟ بينفعنا لو كان عندي نويز غير مرغوب فيها، هذه النويز راح تأثر على الطرف الأول وراح تأثر على الطرف الثاني. هذه النويز راح تأثر على الطرف الأول وعلى الطرف الثاني. راح نشوف إن الأوبريشن أمبليفاير هاي لن يظهر النويز على المخرج، راح تتكنسل هاي النويز. ليش؟ لأنه حسب القاعدة هاي بالكومن مود إنه إذا تعرض المدخلين لنفس الإشارة فإنه هذه الإشارة لن تظهر على المخرج. طبعا هذا الكلام لن تظهر ايديالي، لكن في الواقع يظهر جزء بسيط من هذه الإشارة. مقدرة هذا الأوبريشن أمبليفاير على إلغاء هذه الإشارة من المخرج تعرف بما يعرف بالكومون مود ريجكشن ريشيو. إذا هذا الرمز سي ام ار ار هي واحدة من المواصفات للأوبريشن أمبليفاير لهذا الاي سي، اختصارها لكومون مود هي ريجكشن معناها الرفض، ريشيو نسبة رفض النويز الذي يدخل إلى هذه الإشارة. كم كان قادر على رفض هذه النويز وإلغائها كل ما كان هذا أجود. وعادة الكومن مود ريجكشن ريشيو تكون قيمته عالية، عادة تكون قيمته عالية. لاحظوا على كل الأحوال بدون الدخول بالحسابات في الكومن مود ريجكشن ريشيو عادة بتكون قيمته عالية وعلى حسب التردد في الواقع، على حسب التردد. ما راح أحكي لكم يعني أو أطلب منكم إنكم حسابات ولا راح أجيب امتحان بالكومن مود ريجكشن ريشيو، بس المهم تعرفوا إنه من مواصفات الكومن مود ريجكشن ريشيو هي مواصفات الأوبريشن أمبليفاير، وكل ما كانت أجود كل ما كانت أفضل. لاحظوا كمان هون اي بيز اي واحد واي اثنين كلاهما بكون تيارات قليله في هذا الاوبريشنال امبليفاير. طيب كمان ما راح احكي عن الاوفست. خلينا نشوف هذه الدائره. هذه الدائره بالاوبريشنال امبليفاير اذا دخل الانبوت بهي الطريقه فسيكون هنالك خروج للمخرج، ولكن مع وقت، يعني ما راح يكون الدخل مباشرة ستيب انبوت، يعني ما يكون زيرو بعدين يصير 1، لا راح ياخذ مدى أكثر في هذه التوصيل. طيب هذا فيما يتعلق بالاوبريشن امبليفاير، هذا فيما يتعلق بالاوبريشن امبليفاير بهذه الطريقة. يعني بدي أسأل إذا في حدا عنده سؤال شباب قبل ما نكمل، في حدا عنده شيء حابب يسأل فيه بتوقع وقت مناسب. راح أتيح لكم المجال إنكم تسألوا. تفضلوا يا شباب إذا حدا عنده سؤال. مهندس آخر شيء لو ممكن تعيده. حاضر حاضر. وين بدك؟ هاي في هاي. نعم. طيب أنا بس بدي أحكي لك، لو كان في عندي مدخل، يعني كان عندي مفتاح، يعني نفترض عندك بطارية وهي البطارية في عندك مفتاح، وهذا المفتاح كان على مثلا لمبة، فأنت كان المفتاح مفتوح بعد ذلك أنت سكرته،
راح نشوف إنه هذه الإضاءة راح تتوهج بمجرد إنك أنت سكرت هذا المفتاح. لكن إذا كانت عندك هذه الدائرة ما بين المفتاح وما بين المدخل، يعني كان المدخل عندك هيك وكانت هذه على R وهذه عبارة عن الإشارة، هذه الإشارة هذه نقطة A، يعني أنت مدخلها على هذه الدائرة. وكان عندك الأوبريشنال أمبليفاير بحيث الماينس يكون معمول بهذه الطريقة. فراح تلاحظ إنه هذه الإضاءة ما راح تضوي مباشرة، راح يكون في عندك وقت لصعود الإشارة من الزيرو للوان، يعني ما راح تكون مباشرة زي ما كانت عندي في الحالة الأولى، لا راح تأخذ وقت حتى تظهر الإشارة بالمخرج. فهذا الشيء بسموه سلو ريت، هذا عبارة عن شيء بسموه سلو ريت. السلو ريت هو عبارة عن إنه كم أحتاج وقت هذا العنصر أو هذه المادة بحيث تنتقل من الصفر لل100%، من الماينس في ماكسيمم للبلس في ماكسيمم. كم يا ترى أخذت وقت؟ هذا الديلي أو هذا التأخير له علاقة بشيء اسمه السلو ريت، وهو عبارة عن فرق الجهد اللي تم الوصول إليه، فرق الجهد على الزمن، فرق الزمن اللي تم الوصول إليه، فهذا هو السلو ريت. كمان هي عبارة عن مواصفة مش ذاك الأهمية بقدر ما هو لو انذكر عندكم شيء اسمه سلو ريت لازم يكون بالنسبة لكم واضح. أوكي شباب؟ عفوا في حد عنده سؤال كمان شباب؟ طيب إذا ما في سؤال خلينا نكمل. راح نشوف إنه عندي هون الأوبريشن أمبليفاير مكبر ممكن استخدامه بحيث إنه كونه له طرفين بإمكاني أخذه نيجاتيف فيدباك، يعني أنا عندي مدخل وعندي مخرج، المخرج بإمكاني أخذه وأرجع أدخله من جديد على هذا الطرف اللي هو النيجاتيف بارت. هذا الشيء بسموه نيجاتيف فيدباك، وهذا الكلام يا شباب مهم جدا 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 لكم كأشخاص أو طلاب في التحكم. ليش؟ لأنك أنت بتأخذ عينة من المخرج وبتراقبها علشان ترجع تعدل على المدخل. يعني في عندكم مادة اسمها البروسيس كنترول، كل مبدأها على هي الفكرة اللي هو الفيدباك، ولذلك رجاء هذا الموضوع الأوبريشن أمبليفاير بدنا نفكر فيه منيح وناخذه بعين الاعتبار بطريقة مناسبة. لذلك لاحظوا هذا المخرج في اوتبوت اخذنا منه سامبل او اخذنا منه اشاره ورجعناها من جديد على اشاره السالب. هاي اشاره السالب معناها راح تنطرح من اشاره الموجب اللي هون، والفرق بينهم هو الذي سيكون مدخل للاوبريشنال امبليفاير، سيكون له مخرج او الفرق بينهم سيكون هو المدخل للاوبريشنال امبليفاير. خلينا نشوف هذا الاوبريشن امبليفاير شو قصته. الاوبريشن امبليفاير في له مواصفات من ضمنها ال AV، وعادة بتكون ال A open loop، بسموها A open loop. A معناها امبليفاير، وبكون هذا الامبليفاير open loop. ايش بكون open loop؟ ايش يعني open loop؟ ما عندي هذا المخرج، هذا هو الاوتبوت، والانبوت زي ما انتم شايفين الفرق، هذا الانبوت والفرق ما بين النون انفرتنج والانفرتنج، وبالتالي لاحظوا الفرق اللي موجود عندي 1 ملي فولت، 1 ملي فولت. الاي في اللي موجود عندي هون هي قيمه عاليه جدا، يعني مثلا لهذا الاوبريشن امبليفاير زي ما بعطيني اياه السؤال اي اوبن لوب تساوي 100,000 مره، 100,000 مره. هذه من مواصفات الاوبريشن امبليفاير. فاذا دخلت عندي اشاره هون بضربها ب 100,000، ف1 ملي فولت ضرب 100,000، اذا لو جينا بالاله الحاسبه حكينا 1 على 1000 هذا هو الملي ضرب 100,000، راح تروح 3 اصفار هاي مع 3 اصفار، وبالتالي النتيجه راح يكون عباره عن 100 فولت.
لكن الفي سي سي والجراوند، الفي سي سي والماينس في اي اللي فيها عادة بيكون التغذية ما راح تخليني أطلع 100 فولت، راح يكون عندي فقط في سي سي أو ماينس في سي سي. فبما إنه النون انفرتنج أعلى من الانفرتنج، الفرق بينهم راح يكون 1 ملي فولت لصالح النون انفرتنج، يعني راح يكون الفرق لصالح مين؟ الغير العاكس. وبالتالي المخرج اللي راح يكون عندي هون، المخرج اللي راح يكون عندي هون هو عبارة عن 100 فولت، إلا إنه أقصى حد عندي راح يكون عبارة عن في سي سي اللي هو في ماكسيمم، عادة بيكون 12 فولت أو 15 فولت. وبالتالي صح إنه العلاقة بتحكي لي إنه ال A V ضرب ال V input راح تساوي ال V output، لكن هذا الكلام مش راح اجيب من وين بدي اجيب فولتج. اقصى جهد عندي بالدائره ممكن يكون عباره عن 15 فولت اللي سميناها بلس في ماكسيمم. وبالتالي اذا كان النون انفرتنج او الغير عاكس اعلى من العاكس مباشره راح يوصلني جهد مقداره 15 فولت. طب ايش حال لو كان عندي العكس، او كانت الاشاره بدل ما كانت موجب كانت اشاره سالبه، سالب 1 فولت، سالب 1 ملي فولت ضرب ال 100,000 بالإشارة راح تطلع عندي سالب في ماكسيمم. وبالتالي لاحظوا إنه هاي أعطاني في ماكسيمم اللي هو 15 فولت، وهاي أعطاني سالب 15 فولت. ليش؟ لأنه السالب 1 ملي فولت هو الفرق ما بين النون انفرتنج والانفرتنج، ناقص 1 ملي فولت ضرب 100,000 راح يعطيني قيمة عالية جدا، أقصاها راح تكون عندي في ماكسيمم. في حد عنده سؤال يا شباب لهي؟ لأنه مهمة هاي. في حد عنده سؤال؟ طيب علشان هيك ال 100 فولت هاي راح نشوف إنه راح تكون عالية جدا. هذا الاوبن لوب راح تكون الاشاره مباشره تدخل اياها بالساتوريشن. علشان هيك احنا بدنا نحاول نقلل هذا التكبير 100,000 مره، تكبير عالي. فبالتالي انا بدي اقلل الاي اوبن لوب، يعني هذا التكبير اي اوبن لوب بدل ما يكون 100,000 مره. حتى استفيد من هذا الاوبريشن امبليفاير بدي اروح اعمل شيء اسمه A closed loop. هذا ال A closed loop بدي اخذ من المخرج وارجع ادخله للمدخل بحيث اقلل او اضبط او احكم عمليه التكبير. هذا الكلام راح نشوفه من خلال الاشارات التاليه. يعني اطلعوا هذه الدائره، اطلعوا هذه الدائره، هذه الدائره دخلنا الفي انبوت كمدخل، ولكن اخذت عينه من المخرج ورجعت دخلتها من جديد على النيجاتيف فيدباك. هذا يا جماعه بسموها فيدباك سيركت. شو يعني فيدباك سيركت؟ هو عباره عن دائره تغذيه راجعه. الهدف منها، الهدف هو انه بدل ما اتعامل A اوبن لوب بكنسل ال A اوبن لوب، بصير عندي A closed loop. شو بصير عندي؟ A closed loop. وهذه القيمة بدل ما كانت 100,000 مرة ممكن تكون 20 مرة، ممكن 50 مرة، ممكن 100 مرة. فأنا بقلل ال A اوبن لوب على حسب حاجتي، على حسب حاجتي. خلينا نشوف الآلية كيف انه هاي النتورك راح تقلل لي الاشاره، راح تقلل لي الاشاره. لاحظوا اولا الفي اوتبوت حسب العلاقه في اوتبوت راح يكون A اوبن لوب ضرب في ان ناقص في اف. هذا هو عباره عن الفي اف اللي هو نفس الجهد الموجود عندي هون، الفي اف. مش حكينا الفرق بينهم هو الفي ديفرنت. طيب الان المعامل اللي احنا اخذنا منه اللي هو الفي اف فولتج ديفايدر، يعني هذا الفي اف الفولتج الموجود هون قديش نسبته من الفي اوتبوت؟ راح نشوف انه
في الجهد الموجود هون هو نفس الجهد الكلي، بس في عندي فولتج ديفايدر مضروب ب R input على R input زائد RF. فبحكي إنه VF تساوي V output مضروب في R input على R input زائد RF. هذا أخذته بالسيركتس باسم مجزء الجهد voltage divider. وبناء على ذلك VF على V out راح تساوي R input على R input زائد RF. طبعا هاي VF على V out يعني قديش VF بالنسبة لل V out، هاي بنسميها B. طيب الآن لو ضربنا B في V out، B في V out، وبدلنا VF من هاي العلاقة، VF راح تساوي B في V out يعني R input على R input زائد RF ضرب V out. هاي المقصود. راح نشوف إنه V out يساوي open loop في V input minus B V out. طبعا من خلال المعادلة بإمكانكم تشوفوها من الكتاب. راح نشوف إنه V output على V input V output على V input راح تساوي 1 على B، أو ال A closed loop راح يساوي 1 زائد RF على R input. هذه العلاقة مهمة، هذه العلاقة مهمة. خلينا نعملها كوبي ونشوف في مثل هذا السؤال. طلعوا هذا السؤال شو بيحكي لي؟ بيحكي لي أعطيني قديش ال A closed loop لهذا الأمبليفاير. مباشرة حسب العلاقة A closed loop هي موجودة هون تساوي 1 زائد RF تقسيم R input. هذه هو نسبة التكبير. فراح تكون 1 زائد 100 كيلو على 4.7 كيلو، وبالتالي راح تساوي 22.3. فلاحظوا نسبة التكبير بدل ما كانت 100,000 مرة صارت 22.3 مرة. وبالتالي أي إشارة أنا دخلتها، لو كانت الإشارة اللي دخلتها بهي الطريقة، راح يكون عندي المخرج، لو كان عندي هنا 1 ملي فولت وهون سالب 1 ملي فولت، راح تكون عندي الإشارة مكبرة، وراح يكون ارتفاع الإشارة هون 22.3 ملي فولت، وبالسالب راح يكون 22.3 ملي فولت. فأنا كبرت الإشارة المدخل كم مرة؟ 22.3 مرة. فبالتالي أنا عملت تكبير لهذه الإشارة. شو عندكم سؤال يا شباب؟ شو عندكم سؤال يا شباب؟ هنبدأ أحكي لكم يا شباب سؤال من أسئلة الفاينل. هذا السؤال موجود في صفحة 623، سؤال من أسئلة الفاينل. تمام شباب؟ تمام مهندس. عرفت السؤال وين؟ يلا بس بجوز أغير أرقامه. طيب فبالتالي RF على R input زائد 1 راح يطلع عندي 22.3 نسبة التكبير اللي موجود في هذه الدائرة. ولذلك احنا قللنا نسبة التكبير، قللنا نسبة التكبير. ولكن خلينا نشوف لو كان عندي inverting amplifier، يعني لو أنا وصلت المدخل مش على النون انفرتنج، على الانفرتنج. شوفوا شكل الدائرة، شكل الدائرة لازم تعرفوها تحفظوها، بحيث المدخل راح يكون هون، بعد ذلك راح أدخل مقاومة، وهذه المقاومة راح يكون في عندي مقاومة أخرى بسموها الار فيدباك اللي بتجيني من الفي اوتبوت بهذا الشكل. ولاحظوا في الانفرتنج امبليفاير أو المكبر العاكس، المدخل راح يكون على الطرف العاكس اللي هو المؤشر عليه بالسالب، بينما المكبر غير العاكس
راح نشوف إنه المدخل بيكون داخل وين؟ على الموجب، فلازم تكون منتبهين للمكبر العاكس والمكبر غير العاكس بهذه الدائرة. طيب يا ترى شو هالتكبير هذا تبع هذه الدائرة؟ راح أعطيكم الجواب مباشرة بدون اشتقاق، وراح أحكي لكم إنه الفي أوتبوت على الفي انبوت يعني اللي هي نفسها AV راح تساوي ناقص R فيدباك على الار انبوت. يعني لو كان الار فيدباك 10 كيلو اوم والار انبوت كانت 1 كيلو اوم، قديش نسبة التكبير؟ مباشرة تساوي ناقص 10 كيلو اوم على 1 كيلو اوم وتساوي ناقص 10. شو يعني ناقص 10؟ لو دخلنا هذه الإشارة كانت 1 ملي فولت وسالب 1 ملي فولت، راح تطلع لي الإشارة مش بنفس الفيز، كونه في عندي إشارة سالب، كونه إشارة سالب راح تجيني معكوسة ومقلوبة بهذه الطريقة. فراح تكون عندي هون سالب 10 ضرب 1 ملي فولت، راح تكون عندي سالب 10 ملي فولت مكبرة 10 مرات، وهون سالب 1 ملي فولت ضرب سالب 10، وبالتالي راح يعطيني 10 ملي فولت. وبالتالي في الانفرتنج امبليفاير او المكبر العاكس راح نشوف انه المخرج والمدخل في بينهم فرق طور مقداره 180 درجة. في سؤال؟ في سؤال يا شباب؟ لاحظوا هاي ال A closed loop ناقص RF على ال R input. نشوف المثال. المثال اللي موجود في صفحة رقم 625 بحكي لي أعطيني قيمة ال RF اللي بتخلي لي نسبة التكبير AC كم؟ 100 مرة، سالب 100 مرة. مباشرة AV تساوي سالب 100 وتساوي سالب RF على ال R input. مباشرة هيك العلاقة، سالب 100 تساوي كم RF مجهول بالنسبة لي لازم أعرفها على R input 2.2 كيلو أوم. الإشارة السالب بتروح مع السالب، إذا RF تساوي 2.2 كيلو ضرب 100 وتساوي كم؟ 220 كيلو أوم. 220 كيلو أوم. هذه هي عبارة عن قيمة ال RF اللي بتعطيني نسبة تكبير مقدارها سالب 100. straight forward وسريعة جدا هذا المثال. في سؤال؟ في سؤال يا شباب؟ هيك خلصنا احنا مقدمة الأوريجينال أمبليفاير. خلينا نشوف هذه الدائرة. هذه الدائرة لو حطينا احنا مدخل على النون انفرتنج راح نشوف انه هذه إشارة المدخل ونشوف إشارة المخرج. في هذا الطرف مين بيكون أعلى؟ النون انفرتنج أو العاكس غير العاكس ولا العاكس؟ راح تكون العاكس أعلى أو غير العاكس أعلى من العاكس. يعني البلس أعلى من الماينس، هذا الطرف أعلى من هذا الطرف. وبالتالي إذا كان هذا الطرف أعلى من هذا الطرف وما كان عندي كلوزد لوب، يعني ما في عندي مخرج أخذته من المخرج للمدخل، راح نكون عندي A closed loop تساوي 100,000 مرة. إذا المخرج اللي راح يطلع عندي هون راح يكون بلس V max اللي هو عبارة عن ال VCC الموجود هون على افتراض عندي ماينس VCC وبلس VCC. فأقصى قيمة للمخرج راح تكون VCC وأقل قيمة للمخرج راح تكون ماينس VCC. فبما إنه ال V input موجود على المدخل، بما إنه ال V input موجود بالمدخل بضربه بال A closed loop 100,000 مرة، وبالتالي المخرج راح يعطيني كم؟ V out maximum. طيب لما تنزل الإشارة أقل من الصفر معنى ذلك هذه راح تكون بالسالب بينما هذا راح يكون صفر،
مين اعلى الانفرتنج ولا النون انفرتنج؟ لا والله المره الانفرتنج اعلى من النون انفرتنج، علشان هيك راح تكون الطرف السالب اعلى من الموجب، ونسبة الإشارة اللي راح تكون هون بالسالب، سالب 1 ضرب 100,000، إذا الفي أوتبوت راح يكون بالماينس زي ما احنا شايفين بهذه الدائرة. ولذلك إذا كان المدخل على الانفرتنج والنون انفرتنج راح نشوف إنه إشارة المخرج راح تعطيني موجة مربعة. في اللحظة اللي بتكون فيها الإشارة المدخل أعلى من الصفر راح يعطيني هنا VCC. في اللحظة اللي بتكون أقل من الصفر راح تعطيني ماينس VCC، فبالتالي أنا ولدت من موجة AC ساين ويف موجة زي ما أنتم شايفين هي عبارة عن موجة مربعة. في أي سؤال؟ في أي سؤال شباب؟ طيب خلينا نعطيكم الأشياء الموجودة عندكم بالمادة، نشوف هذا الإشارة. أوكي هي عبارة عن هاي مش مطلوبة معكم. تمام، خلينا نشوف شباب هذا الكومباراتيف ابلكيشن، وفي راح اخلص الاورشن امبليفاير، يعني ما راح ادخل اكثر من هيك لانه خارج خطتكم. اولا خليكم معي شباب في هذا المثال، نفترض انه عندي هنا 10 فولت، الجهد 10 فولت. هاي عبارة عن مقاومتين R3 و R4. في عندي جهد هنا اسمه V1، وفي عندي جهد ثاني هنا اسمه V2. جهد عندي V1 وعندي V2. نفترض انه R3 كانت 10 كيلو اوم وR4 كانت كمان 10 كيلو اوم، فبالتالي من خلال الفولتج ديفايدر كم بيكون هذا الجهد؟ 10 كيلو، ولكن مجزأ على ال 10 كيلو هون وال 10 كيلو، يعني ال 10 فولت راح يروح 5 منها على هذا الجهد و5 منها على هذا الجهد، وبالتالي في واحد هو عبارة عن 5 فولت. انتوا معي؟ انتوا معي يا شباب ولا بشرح لحالي؟ يلا شكلي راح اعطيكم الكويز هسه على السريع، اتحرك علشان اتاكد مين معي ومين مش معي. جاهزين؟ أنا معك. مين كمان معي؟ مهندس. مين كمان معي؟ معك مهندس. طيب والله الكويز بخوف بقى بدل هيك. طيب شباب خليكم معي الله يرضى عليكم. يلا من جديد لانه هذا بيفيدكم كثير بالتحكم. لهون انا عندي 10 كيلو وهي 10 كيلو. اصلا كل الجهد موجود 10 فولت، فنصه راح يروح على المقاومه الاولى اللي اسمها R3، ونصه راح تكون على المقاومه الثانيه اللي اسمها R4. اذا كم مقدار الجهد اللي هون؟ 5 فولت. واضح؟ جاوبوني يا شباب بسألكم. واضح؟ واضح مهندس. طيب نيجي على V2 نفس العملية، 10 فولت رايح جزء منها على المقاومة هاي وجزء منها على المقاومة هاي. هذا المقاومة بوتنشيوميتر اللي شاف اللاب المرة الماضية أو المختبر، احنا استخدمنا مقاومة زي هاي. هاي بإمكاني أزيد أو أقلل المقاومة الموجودة هون. نفترض إني أنا حطيتها على 10 كيلو، حطيتها على 10 كيلو. هذه الدائرة، هذه المقاومة تتأثر بدرجة الحرارة. ممكن تكون 5 كيلو أوم، ممكن تكون 10 كيلو أوم، ممكن تكون 15 كيلو أوم، بناء على درجة الحرارة. بناء على درجة الحرارة. نفترض إنه زيادة درجة الحرارة بتزيد المقاومة. نفترض إنه زيادة درجة الحرارة بتزيد المقاومة، وبالتالي هي بسموها positive temperature coefficient، يعني بزيادة الحرارة تزيد قيمة هذه المقاومة. طيب هيك بدنا نفترض. الآن ال5 فولت الموجودة على الانفرتنج ما بتتغير،
ما بتتغير. نفترض انه عندي انا تمبريتشر 1 درجة الحرارة 40 سلسيوس، وتمبريتشر 2 كانت 50 سلسيوس، وتمبريتشر 3 كانت 60 سلسيوس. شو اللي راح يصير؟ أنا الآن في درجة الموجودة عندي 50 درجة سلسيوس بتكون 10 كيلو، فهي راح تكون 10 كيلو أوم وهي 10 كيلو أوم، واضح؟ هي 10 كيلو أوم وهي 10 كيلو أوم. V1 و V2 كم الفرق بينهم؟ كون هاي 5 فولت وهي راح تكون 5 فولت، الفرق بينهم صفر. فإذا كان الفرق بينهم صفر، كم المخرج راح يكون هون عندي؟ صفر. إذا الترانزستور هذا شو أخباره؟ راح يشتغل؟ ما راح يشتغل. فإذا ما اشتغل، يعني ما كان في عندي اي بيز، ما راح يكون عندي اي سي تيار، وبالتالي هذا الملف اللي موجود عندي هون هل سيمر فيه تيار؟ الإجابة لا. هل سيتولد منه مجال مغناطيسي؟ الإجابة لا. هل ستنجذب هذه الصفيحة بتأثير المجال المغناطيسي إلى الطرف الآخر؟ هذا الطرف رقم 2 وهذا الطرف رقم 1. فبالتالي هل سيكون هنالك فرق ما بين الجهدين؟ لا. هل سيكون هناك فيها اوتبوت؟ لا. هل سيكون هناك تشغيل للترانزستور؟ لا. هل سيكون مرور في التيار في هذا الملف؟ لا. هل ستتولد مجال مغناطيسي؟ لا. هل ستنجذب هذه الصفيحة؟ لا. وبالتالي لن يتغير شيء. لن يتغير شيء. طيب، نفترض انه زادت درجة الحرارة، صارت 60 درجة سلسيوس. زادت درجة الحرارة فصارت 60 سلسيوس. إذا هذه المقاومة ستزيد، بدل ما تكون 10 كيلو أوم راح تصير 15 كيلو أوم. هذا الجهد ال5 فولت راح يتوزع على 15 كيلو وال 10 كيلو، لكن راح يكون نصيب ال 15 كيلو أكثر من 10 كيلو، يعني راح يكون بدل 5 فولت راح يصير 3 و3 بال10 فولت، أو راح يصير 3 فولت تقريبا. وبالتالي هذا الطرف سيكون أقل من هذا الطرف. الثلاث أقل من الخمسة، علشان هيك القراءة هون راح تكون سالبة. نفترض كانت أعطتني سالب 5 فولت مثلا. هذا السالب هل ستشغل هذا الترانزستور؟ لا. لن تشغله لأنه راح يكون في الانحياز العكسي. هل سيمر تيار اي سي؟ لا. هل سيكون هناك مجال مغناطيسي؟ لا. هل ستنجذب الصفيحة؟ لا. وبالتالي سواء كانت درجة 50 سلسيوس أو 60 سلسيوس، التوصيل المفتاح راح يكون موصول بهذه الجهة. ولكن نفترض إنه درجة الحرارة الآن نزلت، صارت 40 درجة سلسيوس، فوقتها هذا ال 15 كيلو وال10 كيلو راح تصير 5 كيلو. بمعنى ثاني انه هذا الجهد الV2 بدل ما كان 5 فولت بدل ما كان 3 فولت راح يصير 7 فولت. وقتها العاكس سيكون اعلى من غير العاكس، وبالتالي سيتولد جهد هون ممكن يكون 5 فولت. هذا ال5 فولت سيكون كافي لتشغيل هذا الترانزستور، فإذا اشتغل هذا الترانزستور سيمر تيار، وهذا التيار سيولد مجال مغناطيسي سيجذب الصفيحة من طرف رقم 1 لطرف رقم 2. يا ترى شو موجود ما بين طرف 1 ورقم 2؟ موجود عندي سخان واصل اللاين 220 فولت وموصل عبر هذا الريلي، هذا اسمه ريلي، وموصل عبر هذه الصفيحة أو هذا السخان الكهربائي، وموصل هنا على النتر. فإذا انجذبت الصفيحة شو راح يصير يا جماعة؟ هي راح توصل هون، فإذا وصلت هون راح يتوصل كهرباء لمين؟ للسخان
الكهربائي، وراح يبدأ يعطيني زيادة بالحرارة، لأنه إحنا استشعرنا أنه نزلت درجة الحرارة 50 درجة مناسب، 60 درجة مناسب، لكن تنزل عن 50 معنى ذلك راح يشغل هذا الكلام الهيتر حتى تزيد درجة الحرارة المطلوبة. طيب ارتفعت درجة الحرارة من جديد بتأثير هذا السخان، هذا الثرمستر شو راح يصير؟ راح يصير يستشعر انه زادت درجة الحرارة، فبدل ما كانت 5 كيلو اوم هذه المقاومة راح تصير 10 كيلو اوم، مجرد وصلنا ل 10 كيلو اوم شو راح يصير؟ الجهد اللي موجود هون راح يساوي الجهد اللي هون، وبالتالي راح يطفي هذا السخان، فأنا عملت عملية تسخين أوتوماتيكي من خلال هذه المقاومة. إذا بدي تبريد أوتوماتيكي بغير هذه المقاومة بحيث أنه مع زيادة درجة الحرارة بتقل قيمتها، وبغير هذا السخان بحيث يكون مبرد، وبالتالي الدائرة هاي راح تركب. هذا مثال تطبيقي عملي راح تشوفوه كثيرا في عملية التحكم الكهربائي. وزي ما انتم لاحظتوا هون من خلال هذا المثال بدأنا نتحكم بشكل اوتوماتيكي باستخدام الاوبريشن امبليفاير، وباستخدام هذا الترانزستور، وباستخدام هذا الريلي، وباستخدام اللاين والنتر. مين فاهم؟ اللي فاهم بعد اذنكم ارفعوا ايديكم. اللي فاهم ارفع ايدك. شو رايكم بالمثال هذا؟ خلاكم تفهموا شو المطلوب من الالكترونيات؟ احمد سعيد. مهندس. لا كويس، شرح كثير. خلاكم تفهموا شو السبب احنا بندرس الاوبريشن امبليفاير والترانزستور. صحيح دمج فيك تقول اكثر. دمجت كل الاشياء مع بعض. صحيح. وبالتالي صار في عندي تحكم من خلال درجة الحرارة، اللي هو هاي المقاومة تستشعر درجة الحرارة، وبالتالي صار يعطيني كهرباء لهذا السخان. ممكن أعمل ضوء بحيث إنه زاد نسبة الضوء من خلال هذه المقاومة، شو راح يعمل؟ راح يشغل الريلي. واضح شباب؟ في حدا عنده سؤال؟ إدريس، واضح يا إدريس؟ واضح مهندس. المثال مناسب منيح واضح؟ راسم مهندس. تمام، يعني فهمتوا، بدأتوا تفهموا في التخصص شو السبب احنا بندرس هاي الأجزاء والكومبوننتس والترانزستور والريلي؟ طيب إذا كان واضح بلاش نثقل عليكم أكثر من هيك، بنتوقف على هذا المثال. هذا مثال مهم جدا جدا يا شباب علشان نشوف درجات الحرارة وشو تأثيرها، وكيف أنا ممكن أستفيد من الترانزستور والأوبريشن أمبليفاير، وليش هذا مكبر فرقي علشان يميز لي مين أعلى، الطرف الأول ولا الطرف الثاني، وفكرة الفيدباك اللي أنا أخذتها من هذه الدائرة. الله يعطيكم العافية، إن شاء الله لقاءنا قريب يوم الأربعاء. راح أرفع لكم الملفات إن شاء الله في أقرب فرصة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.